يتميز العراق بالبيئة الطبيعية المتنوعة التي تضم المسطحات المائية كنهري دجلة والفرات والصحراء والسهول الخصبة. هذا التنوع البيئي سمح للعراق أن يكون مركزاً لحوالي 400 نوع من الطيور المهاجرة والمقيمة، فهي تستوطن العراق بأعداد كبيرة جداً، خصوصاً في موسم هجرة الطيور المائية منها، مما يجعلها هدفاً لسلاح الصيادين الذين ينتظرونها. عند الشروع للصيد يجب أن تكون هناك خطة محكمة من قبل قائد المجموعة لتوزيع الصيادين في عدة أماكن ليتسنى لهم اصطياد أكبر عدد من الطيور. شباب تعالوا وياي. راح ينزلون مجموعة منا، تاخذ السدة، هاي السدة تساعدكم شوية، تاخذوها بعدين تلتقي بيكم، تقاطع وياكم سدة ثانية على اليمين، تنزلون على اليمين نفس المكان، ايوه تسوون نوجاتكم وتذبون طيوركم. احنا راح نفتر من جهة ثانية، من يبدا الرمي من ديش الجهة راح يجي عليكم الطير، وبعدين نظل كل ما يطير عليكم ويجي علينا نبدا احنا عملية الرمي. توكلوا على الله. يا الله. يعني بداياتي بالصيد كانت يعني من الطفولة، بس مو صياد، يعني امشي ويا الصيادين، يعني انتقل وياهم من يصيدون واتفرج عليهم، وعجبتني هاي الهواية. كنت اتمنى انه يعني اتقدم بالعمر حتى يصير لي امكانية انه اصير صياد مثلهم. البدايات يعني حبي ولعي بالصيد من الطفولة، يعني احب الصيد، لكن من كبرت بعد قدرت يعني اقتني بندقية واطلع للصيد. هذه المهنة لا تخلو من المتاعب، حيث إن صيد الطيور يتطلب المشي في طرق وعرة والحذر الشديد أثناء المشي من الوقوع في المستنقعات. كذلك يجب ارتداء ملابس خاصة للصيد وتكون ملائمة وبنفس الألوان التي تخص بيئة الصيد. والله الصياد المفروض ابتداء يعرف وسائل الأمان، يعرف شلون يأمن بندقيته، وشلون يصعد بها بالسيارة، وشلون ويا مجموعة الصيادين شلون يتنقل، وشلون يأمنها، وليمتى تكون مهيئة للصيد، وشلون يفحصها. هاي ابتداء. أما بقية المستلزمات الصيد فهي بالنسبة للصيد البنادق أحكي لك عنها، يعني البندقية والملابس تمويه، هي تحاكي الطبيعة، يعني نفس البيئة اللي أنت تحاول تصيد بيها. كأن تكون مثلا بيئة صحراوية تاخذ ملابس صحراوية تحاكي الطبيعة، يعني حتى تكون بيها عنصر التمويه متوفر. وإذا مناطق خضراء مثل هذه يكون مثلا ألوان قريبة للخضرة حتى هم نفس الحالة. واكو صيد ما يتوجب، يعني مثلا صيد الدراج بالعكس، يعني من المستلزمات أن تكون مثلا القبعة حمراء أو اليلق أحمر، لأنه هو عنده طير عمى ألوان، يعني ما يميز الألوان، بس لأنه تتنقلون بالمزارع وبين الأشجار كذا، هاي حتى تكون فرصة للصياد أن يرى صديق الصياد أو زميل الصياد، يعني حتى ما تكون هناك تقاطع وياه. من المستلزمات الضرورية أنه ياخذ هاي يعني القبعة أو اليلق الأحمر أو علامات يعني مميزة. من الأحذية خاصة، الملابس مثلا بالمناطق المائية
تكون ملابس يعني مثل هذه اللي أنا سأرتدي، يعني يقيك الضربة من الأعشاب القصب أو اللي موجودة بالماء، هم يعني تحميك، وهم يعني من البرد هم يعني تحميك، فما أكو ملابس خاصة إلها. في هذه المناطق يكون طائر الدراج من أكثر الطيور انتشارا وأسهلها صيدا، ويكون لحمها من ألذ اللحوم، كونها لا تتغذى إلا على الحبوب والأعشاب ولا تأكل الديدان. هناك عدة طرق لصيد الدراج، منها الصيد من خلال السيارات في الصباح المبكر وقبل الغروب. في هذه الأوقات يبحث طائر الدراج عن الطعام والماء، وطائر الدراج لا يخاف السيارات ويكون قريبا منها، لذا يتم صيده بسهولة. هي منتج الطيور المهاجرة، هو يبدي موسم الصيد، يبدي بداية الشتاء. العراق الله سبحانه وتعالى أنعم عليه بأنه يكون ممر ل90% من الطيور، فمنها من يصيف ومنها من يشتي ومنها من يتكاثر وباقي بالعراق. الصيادين اللي يعني موجودين بالعراق ويحبون الصيد، بالنسبة للطيور البرية الدراج هو أكثر شيء اللي يحبون صيده، موجود هذا ومستوطن بالعراق، يعني يفرخ هنا ويتكاثر. والحبار ممنوع طبعا صيده، لكن اكو صيادين يصيدوه، هذا بالمناطق البادية موجود، الشمالية والجنوبية موجود. هاي من انواع الطيور اللي يحبتها الصيادين. وبقية الطيور هي اللي مثل هذا الحمام، الطبان، اللي هو موجود دائما بالبساتين لانه يتكاثر بين النخيل. اما بالنسبة للطيور المائية فهو يبدأ بالطيور الكبيرة اللي هو الكركي، وهو محرم دوليا صيده لكن موجود بالعراق، وقسم من يصيده. والوز بأنواعه، الوز العراقي والأخرس والصيني يعني أنواع وأحجام متنوعة، لكن هذا يجي من أوروبا وآسيا ويجي يشتي بالعراق، تكاثره خارج العراق. يبدأ الموسم يعني قدومه إلى البلد في شهر بداية التاسع. طبعا الطير مو كله بالتاسع، قسم بالتاسع وقسم بالعاشر وقسم بال11، لكن هو مهم أيلول، يعني يبدأ بأيلول وينتهي بآذار، نهايات آذار يرجع يهاجر إلى البلدان اللي إجا من عندها. واللي طيور المائية اللي أكثر شيء معروف بالعراق والناس تحبه وتحب تتناوله، يعني هو الخضيري طبعا، والبربش والكوشر والتشوشم والحذاف الصيفي والشتوي. مناطق الصيد من الشمال للجنوب كل العراق بيصيد، لكن الظرف الحالي انه اكو مناطق ما نقدر ندخلها، مناطق مثلا الباديه الشماليه، باديه الرمادي، يعني الصيادين هسه ما يقدرون يروحوا، حتى يعني صلاح الدين وغيرها. مناطق كردستان لها يعني احكام خاصه. باقي مناطق العراق الجنوبيه كلها الصيد بيها، وحتى مناطق يعني الصيادين من الشمال ظلوا يجون هنا
يمارسون هوايتهم بالمناطق الجنوبية. البحيرات والمناطق اللي يعني هسه نصيدون بها الصيد الطيور المائية هي مناطق الأهوار الجنوبية، ميسان والبصرة والناصرية والكوت، هي هذه بها مسطحات مائية واسعة. قسم من عندها حاليا صارت ضمن يعني التراث الموروث والكذا، وهذا صارت فيها أحكام معينة راح تصير محميات يعني يمنع صيدها، لكن بقية الأمور يعني بقية البحيرات موجودة وممكن الواحد يتمتع بالصيد بها ويمارس هوايته. في بعض الأحيان يبقى الصياد في موضعه لساعات طويلة لمراقبة الجو، مستغلا نوع الملابس التي يرتديها والتي تحميه من الطقس البارد. هذه طبعا طريقة الصيد بالسلية، سلية شبك بشكل دائري، الفتحات مالته كلش ناعمة، فتحات صغيرة حتى الأسماك حتى الحجم الصغير ينصاد بيها. طرفها قطر الدائرة يكون حبل وبيه سلاسل يعني من رصاص حتى يكون الوزن ثقيل والشبك ينزل على الأرض. وهذا نوع من أنواع الصيد اللي يستخدموه الصيادين، مناطق يعلفوها يذبوا لها يعني علف للأسماك، وبعد ما يجمع الأسماك يعني يتعود ياكل في نفس المنطقة، يجي الصياد ويرمي بالشبك ماله. الشبك مثل ما جاي تشاهدون انه شكل دائري يعني قطر دائري، والحبل اللي بالوسط من يسحب الصياد يتجمع كل الرصاص على شكل حوض كيس، والأسماك تنحصر داخل الكيس يسحبها. هذه المهنة تحتاج أمورا شرعية لا بد للصيادين أن يقوموا بها. هناك صيادون يعملون على صيد الطيور والأسماك، فبعضهم لا تقتصر مهنته على صيد الطيور فقط، بل تتعدى لصيد الأسماك حسب البيئة المتوفرة في أرض الصيد. هناك طرق غير شرعية في اصطياد الأسماك، منها استعمال التيار الكهربائي وغيرها. الطرق الشرعية هي تقريبا ماكو غير الشبك الموجود عندنا. تختلف طرق الصيد بين الجنوب وبين الغربية. الغربية أكثر شيء عندهم الكرفة، ثرثار، رزازة، أكو نصب شبك بس الأكثر كرفة. هذا الشبك يكون شو الخيط ماله يعني متين وقوي، يعني يتحمل مثل إذا يتشلب جوه حتى فد شيء يعني قوي ما يشق الشبك يقاوم. هو يتعرض يعني ينشق بس يقاوم أكثر شيء. مثل عرق مال زورة قديم جوا بالماء هذا يقاوم وياه، وعبارة عن أكياس يعني مو شبك عادي، من جوا بيه أكياس ورصاص وكرفات كبيرة. الثرثار مو يعني متر ومترين، يعني زورق للحبال زورق للشبك، ويذبونه مكاين وبعدين يجرونه بدركترات على الجروف منا ومنا. هاي بالنسبة للبحيرات أكثر الصيد بالكرفات. هنا بالجنوب يعني أكثر الصيد بالشبك، يعني ما عندنا بكانات مال كرف، لأن هنا الأهوار بيها قصب. الثرثار رزازة لا مفتوحة ما بيها قصب. هاي الطرق الشرعية هو ماكو غير الشبك وفالة، يعني الفالة بس صيدها قليل. الغير شرعية السم والنتال، اللي هسه طلع النتال يعني اللي أشوفهم مرات نلقاهم بالمشاريع عن طريق الصدفة. جهاز خاص طبعا هو يولد كهرباء مولده، واكو يخلوا يضيفون له مقاومات ما ادري شنو، يعني يسوون دورة كهربائية قوية، يخلون شبكة
احنا نسميها شقافة خشبة وبنهايتها دقمة والوايرات بها. يعني الظاهر يعطونا بس حار والمي بارد، فهاي تجي اللي يموت يموت، اللي يطلع يطلع، اللي ما يلوح الدواء يعني يأذيه، بس على الأكثر أكثر يموت. أكثر الصيادين حسب يعني انتماءاتهم وعقائدهم موجودة أحكام صيد لأي مذهب من المذاهب، هي أحكام صيد يلتزمون بها وهي متشابهة. الطير الرصاص اللي يصيبه هو هذا تذكيته، يعني هو الذبح مالته، لكن أنت تذكيه. يعني المتعارف عليه أو اللي إحنا قارينه ونعرفه إنه أنت من تسدد على طير يعني بنية الصيد وتصيبه، تتحرك عليه بسرعة حتى تذكيه وتذبحه، هذا يكون حلال. أما إنه بسكين طبعا، والسكين لها يعني نوعية خاصة أو كذا. أما إنه طريقة قطع الرأس أو الملص والطرق الأخرى هذه طبعا مو صحيحة ومو بس مو شرعية، يعني ما مقبولة. بقية يعني الأشياء هي معروفة وبها أحكام صيد، وأي واحد صياد لازم يطلع عليها حتى يشوفها. الصيد وإن يكون مرات نصيده بيننا وبينه نهر والجو بارد، يعني احنا يحتم علينا ان نعبر له حتى لو الجو بارد، لانه يصير حرام، واحنا ما نريد ندخل بهاي النسبه، حتى نتعرض للبرد القارص في سبيل انه لا يكون صيدنا حرام. نروح نجيبه ونذكيه ونذبحه ونتبع يعني احكام الصيد بشكل تام. يا الله يا الله يا الله، خير خير خير، وقف وقف، خلي يجيك خلي يجيك. يلا عاشت ايدك ابو احمد، عاشت ايدك عاشت ايدك عاشت ايدك عاشت ايدك عاشت ايدك، تسلم. طلع العشاء الحمد لله. والمي جاي يتحرك بسرعه، فكميه الاكسجين كلش كبيره، فالسمك يجي من البذول ويتلقى المي يعني. نشوفها اكبر. اي طبعا هنا يجي لانه من كل مكان يجي لهذا المي. بالهور موجود كل يعني انواع الاسماك، بس احنا هذا الهور اللي رايحين هسه مستكشفين به يعني يمتاز بالتوفر سمك البني. والبني طبعا من الاسماك العراقيه يعني اللي يرغبها مشهوره ويرغبوها ويحبوها، وحتى اسعارها باهظه هسه. وهذا الاسماك اللي هسه متوفره يعني موجوده بالاسواق هي الكاريبي وهذا السمتي، اللي هو هذا اصلا مو سمك اصيل يعني بالعراق، وانما اجى يعني كاثروه وبالزراعه تكاثر، وهسه يعني الناس هم تتغذى به ومفيد لا باس به. احنا هسه متجهين الى هور الدلمج. هور الدلمج يقع بين محافظه الكوت ومحافظه الديوانيه، تحديدا منطقه النعمانيه، والطرف الثاني هي منطقه الديوانيه. هور كبير ويعني منخفض مائي. طبعا السمك العراقي يعني تقريبا شبه انقرض. هنا هسه بالجنوب يعني تقريبا من الكوت وصاعد البنية موجودة، يعني قطان ماكو، ما اعتقد اكو قطان بعد ولا شبوط. قطان موجود يعني بالسدور، ثرثار ما ثرثار، وهم نسبات قليلة يعني. هنا ما بقى قطان يعني بسبب التجفيف الهوار. البنية أكثر شيء موجودة هنا، هي الوحيدة بقت تقريبا، وشبوط قطان. عندنا هذا مالاتنا يعني احنا اللي مفضل عندنا هو هاي السمك العراقي يعني الأصيل. تنظيم عملية الصيد بالعراق موجود بها قانون رقم 17 لسنة 2010، أقر البرلمان وصار جاهز للتنفيذ. ما نعرف شنو الأسباب اللي ما يتنفذ. المفروض أنه كل صياد ياخذ إجازة من وزارة الزراعة من الثروة الحيوانية ويمارس الهواية. لا الثروة الحيوانية جاي تفسر لنا عدم تنفيذ، وهذا مشرع يعني قانون برلمان مشرع، ولا وزارة الداخلية تتفهم هذا الموضوع، ومرات تمنع الصيادين من ممارسة هوايتهم، هم منتمين للجمعيات. وطبعا هي المنظمات
المجتمع المدني هسه احنا يا مالتنا مال الجمعيات يعني مو حكومية. قبل كان اكو دعم من وزارة التخطيط، وزارة الداخلية، كان اكو تخويل. هسه الامور بدأت تتدهور شوي شوي بالنسبة للجمعيات. هسه الجمعيات يعني شبه ما إلها أي صلاحية ولا إلها أي دور، مجرد تجديد هويات، تروح تجدد الهوية يعني ما إلهم نشاط هسه. يعني تخويل مثلا العمليات هاي لا أكثر ولا أقل. كل رحلة صيد لازم يصير عندك مواقف، لابد أن تكون عندك مواقف. ومن المواقف اللي مرينا بيها، طلعنا ويا واحد الأصدقاء أخذ زورق صغير، إحنا يسموه يعني جماعة يسمونه يعني هويري، لأنه حجمه صغير حتى يختل به الصياد، وانقلب كان ماخذ وياه، احنا نسميه هذا العلاس اللي هو يغش به الاختفاء، والبندقية مالته هم زين. المي صافي زين، والمي يعني بارد وغميج. قلنا له ذيك بندقيتك ذاك احتاجك روح جيبه. ينزل بالمي مثل عقروقه، ينزل يرجع يصعد مرة ثانية، إلى أن جبنا سيم وتالي ما تالي طلعنا البندقية، هم زين المي صافي طلعناه. يعني مواقف هي يعني مستمرة ودائما كذا. ومن المواقف اللي مو طريفة، مرة نزلت بمكان وياي أحد الصيادين اللي بجولتنا هو أبو أحمد، ونزلت بمكان بشخطورة نزلوني، وراحوا هم وزعوا بقية الصيادين وعلى أساس المغرب يرجعوا لنا. تعال يا أبو الشخطورة ما ندلني. وبقيت هم زين. هسه أنا قبل شوية من قلنا من مستلزمان، يعني لو ما كنت ماخذ لايت أنا أموت بالبرد. فهو الصيد كله يعني مغامرة وبي طرائف وبي يعني قصص هواي، يعني بكل لحظة هو لازم أنت تتفاعل، ولازم أكو فد طرفة، ولازم أكو فد نكتة، ولكن هو هذا الصيد. أنا صغير طلعت للصيد، فاكو يعني اللي أتذكرها من عندها كنا طالعين تقريبا بالطارمية أيام قدم، وعندنا كان شبك كرفة يسمونه، فمشروع كبير كرفنا به. نصبنا شبك قبل الكرفة، وكرفنا الكرفة عليه جبناها. فأنا يم الشبك كنت واقف وهم اجوا يكرفون، سمكة كبيرة كلش كبيرة اجت شيتت، عافت الشبك وين شيتت؟ شيتت على القاع. أنا صغير يعني مو مال السمكة هلقتها تقريبا فوق المتر. فسويت جيت نمت فوقها بعد شو هاي تقلب علي. آخر شيء تدري سويت؟ عضيتها بسنوني عض. لما اجى والدي لزمت هاي على القاع احنا عجرف. فهذا موقف يعني. أتمنى من كل الصيادين
أن يلتزمون بأحكام الصيد وأوقات الصيد وعدم الصيد في أوقات التكاثر. الحقيقة هسه جاي نعاني من عدم التزام، صيادين جايين يصيدون في وقت تفريخ الطيور، وهذا حرام وجريمة. الطير هو إلك، الله سبحانه وتعالى رزقه إلك. الدراجة اللي يصيدها في غير موسمها هذه راح تصير كمعدل 30 دراجة بموسم الصيد. ليش تقتلها؟ هذا طبعا جريمة. فأنصح كل أخوتي الصيادين، وما أتصور واحد اسمه عنوانه صياد ويلجأ لهاي الجريمة. احنا بدايتنا اليوم حلوة، صدنا طير تمام. هسه انا والله بالطير ممتاز وما قصرت. سيدي عارف بالطير. اي بس شوف بالصيد مال السمك مو تمام، ما اعرف ليش. انا اقول لك نهار بي ونهار ما بي، هذا نصيد وهذا ما نصيد، شنو القصه؟ نهار نصيد بيه اي دائما يكون ميه جاري وبي يعني خباط شوي. المي ماله مو صافي. تمام. المي الصافي سمجته ما تبقى بكشوفه. تروح للقصب. تمام. تخافها من الصياد، تخاف من الطير. تمام. فدائما تشوف تلاحظها المي الجاري خباط تصيد بيه سمك. زين انت شلون تشك بهذا مثلا؟ هذا باوعت عليه هذا مي وهذا مي، ليش تشك بهذا بيه سمك ويطلع بيه سمك، وليش مثلا هذا ما بيه سمك؟ مبين السيد، المي تباوع عليه مرات يكون صافي من فوق. اي بس تباوع جوه. اي تشوف فيه يعني خبطه. يعني اي حركه مال سمك. معناته اكو سمك جوا، فما يطفح هو بالليل يلا يطلع السمك، يطلع الجروف يكون عظيم. زين هو اكثر شيء بالليل لو بالنهار؟ لا هو الحركه مالته بالليل. خاصه المناطق المكشوفه. السليه مرات اذا هاي النهر بوساخه ومن شيء ما جاي يصيد. طبعا هي السليه اذا مو مكان نظيف ما تصيد بها. ما تنجح. ما تنجح. اي بس هي متعبه. طبعا. لان تبقى انت مستمر بها. حركتها هو. زين. بالشتاء هو اكثر صيد لو بالصيف لو بالربيع لو باي وقت؟ اكثر شيء هو كسيد كل سمكه ولها. اكثر شيء هو يعني البرد ما تطلع بيه السمكه. السمكه تنام في البرد. من يصير دفو هاي ايام دافيه تشوف حركتها اكثر. تمام. تمام تمام. الله يرحم الراحمين. زين لعد خلينا نرتاح لنا ساعه وننام نومه زينه وباكر من الصبح صيد ان شاء الله. طير وسمك ان شاء الله. هو ما تعبان؟ لا. تمام؟ صيد ما بيتعب. لا ان شاء الله كله رحمه. ان شاء الله. ان شاء الله.